إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. بسم الله الرحمن الرحيم.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. ربنا يكرمك يا محترم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. مرحبا شيخ، مرحبا، اهلا وسهلا. بارك الله. الله فزيد فزيد ما شاء الله. مجموعة دادور क्या बस बहुत अच्छा लगा सवाल उससे ना ये सर गया शक्ल है. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ما شاء الله، غير ما شاء الله. مرحبا غير، مرحبا، طيب طيب. ويخرون للأذقان يبكون ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم
أيما تدعو فله الأسماء الحسنى. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. صلى الله عليه وسلم. وقل الحمد لله وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله. والله بالله ما شاء الله. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا وقل
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا